السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذه النشرة الخاصة بأحوال الطقس بالجزائر. الأجواء اليوم غد الأربعاء أجواء مستقرة وصافية في جل المناطق والولايات الجزائرية، أجواء مستقرة ببسكرة وأيضا بجلفة، ابتداء من زوال يوم الخميس 18 مارس 2021 أجواء ماطرة على تيارت وأيضا براس الماء وسيدي بالعباس، أمطار بإذن الله على البيض وأيضا مشرية وأيضا بقصدير وعين صفراء وأيضا بجلفة. هناك بعض التساقطات المطرية خلال زوال يوم الخميس على ولاية أغواط وأيضا بالبيض والمشرية، أجواء صافية بعين صفراء وغرداية وأيضا ببسكرة، أجواء مستقرة بقسنطينة وأيضا تبزة وبجاية والعاصمة الجزائرية وهران. الأجواء ستكون غائمة ابتداء من يوم الجمعة بحول الله، أمطار حاضرة على المشرية وأيضا بجلفة، أمطار رعدية وعاصفية على تيارت وبسكرة وقسنطينة وتبسة. خلال يوم السبت 20 مارس 2021 هناك منخفض قوي على الجزائر وعدة ولايات، هناك أمطار حاضرة على ولاية تيزي وزو وأيضا بجاية، أمطار حاضرة على جيجل وأيضا بسكيكدة وعنابة، هناك أمطار وتساقطات رعدية قوية على ولاية قسنطينة وبسعادة وأيضا مسيلة، هناك أمطار حاضرة على ولاية تيارت وأيضا بسيدي بالعباس وأيضا براس الماء، أمطار حاضرة بإذن الله على ولاية وهران وأيضا بقسنطينة وبجاية. خلال يوم الأحد هناك منخفض قوي محمل بأمطار وتساقطات ثلجية بإذن الله على ولاية تيزي وزو والمدية وشلف، هناك بعض التساقطات الثلجية على تيارت وأيضا بلولة وأيضا بالبيض وأيضا بجلفة وبسعادة والمسيلة وعين وسارة، أمطار حاضرة بإذن الله على تيارت ومستغانم وهران وسيدي بالعباس، هناك تساقطات ثلجية على البلول وأيضا براس العين، وتساقطات ثلجية على ولاية وهران وأيضا بالعاصمة الجزائرية، أمطار حاضرة على بجاية وقسنطينة. وابتداء من يوم الأربعاء أجواء مستقرة وصافية خلال يوم الأربعاء والخميس في جل الولايات الجزائرية.